طليقة الدار البيضاء هو كيف ما العنوان ديالو كيقول، فيلم كيهضر على الطلاق وعلى المطلقات، وكنشوفوا شنو المعاناة ديال الاسر في ملي كيكون الطلاق. فكنعرفوا كاين اللي كيتفقوا وديا، كاين اللي عنده المشكل ديال انا شريت هذه ناخذها، انا شريت هذا يبقاو عندي الاولاد، لا ما يبقاو عندك. ف donc حنا كاينين بزاف ديال les caractères، وكنظن كل caractère كيمثل واحد la catégorie sociale، وكل يعني كنظن انه بزاف ديال المراوات يلقاو راسهم في الشخصيات ديال الفيلم. بالنسبة للدور ديالك؟ الدور ديالي الدور سميرة اللي هي architecte، بدات مع راجلها من ال zéro، كونوا عائله، شراو des biens بيناتهم وداك الشيء، وملي كيبغيو يطلقوا كيلقاو راسهم في داك شكون اللي غادي ياخذ الدار، انا خلصت هذه، انا خلصت la traite، انا خلصت المدرسه، انا خلصت les meubles. فهذا هو ال conflit اللي عندهم بين سميرة والزوج ديالها. شنو تقول للجمهور المغربي باش يتبع هذا العمل هذا؟ كنقول لهم يجيو يشوفوا، كنظن انه ما غاديش، j'espère انهم ما غاديش يندموا. فاحداث ديالو زوينة ومشوقه، فيلم عائلي يقدروا يتفرجوا فيه مع وليداتهم، يجيو السينما منها تكون خرجه ومنها يجيو يتفرجوا في الفيلم. فان شاء الله j'espère que ان الفيلم غادي يعجب الناس. ميرسي. شكرا.